السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال صغير: هل نحن في رمضان نتغير أم نصوم فقط؟ رمضان قد بدأ وقد صمنا أياما، نصوم، نجوع، نعطش، وننتظر وقت الإفطار. هذا شيء جيد، ولكن رمضان ليس هذا فقط. رمضان شهر التغيير، ليس شهر الجوع فقط. تغيير الأخلاق، تغيير التصرفات، تغيير القلوب. إذا كان الصوم لم يغير كلامنا، ولم يقلل غضبنا، ولم يقربنا من الله، فنحن نحتاج أن نتوقف ونفكر قليلا. لا نطلب الكمال ولا نتغير في يوم واحد، ولكن خطوة صغيرة في رمضان قد تكون سببا لتغيير كبير في حياتنا. كلمة أحسن، قلب أهدأ، علاقة أقرب مع الله. لا تجعل رمضان يمر كأنه عادي، اجعله بداية حقيقية لنفس أفضل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.